اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عدنا والعود أحمد من جديد. تعود منوعة رحلة نجع كالعادة في قناة الجنوبية. غياب لأسباب بتعرفها الناس الكل. إن شاء الله ربي ينصر المجاهدين في فلسطين وفي غزة، وإن شاء الله ربي يشفي المرضى ويرحم الشهداء. اخواني الاعزاء، كالعادة على يميني ال chroniqueur خليفة الدريدي. مرة هذه الضيف يعود من الحلقة الاولى، يعود في الحلقة الرابعة بطلب من الجمهور، وهذا سفير الاغنية البدوية وخاصة في مجال الادب الشعبي في السواسي الكبرى، الزمالة وما ادراك من الزماله، مروان تليلي. مرحبا بك. مرحبا بك يا سيدي. خليفه، عدنا من جديد، العود استثنائي. عدنا والعود احمد. طلب الجمهور، وينكم وينكم؟ يعني نحكيو على القضية الفلسطينية، نشوف في شهداء أطفال ونساء، يعني شيء يوجع القلب، صمت رهيب. شيء يوجع القلب وشيء ما نجموش باللي نتكلموا ما نجموش نعبروا. احنا نقولوا ان شاء الله ربي ينصر المسلمين. امين. وفي الاطار هذا نقول لك راهم ما همش وحدهم، راهو الشعب، نؤكد على كلمة الشعب، اعمل معناها زوز سطور على الشعب. الشعوب. ما نحكيش على الحكومات. الحكومات ولا لا، أنا نحكي على الشعب. أنا نأكد لك أن الشعب الكل معاهم وسيظل معاهم. والله من الكبير اللي عمره 70 عام للصغير اللي عمره 16 سنة و10 سنين، كلهم يحكوا على غزة ويحكوا على فلسطين ويحكوا خاصة على نضال الشعب الفلسطيني المستمر واللي ما أرهبش سلاح العدو اللي ناس يعني يستعملوا معاهم جميع أنواع الأسلحة وهم مازالوا صامدين. إن شاء الله ربي ينصرهم. تحب تقول رسالة لنتنياهو؟ يعني يقول نتنياهو ما نقولش نتنياهو. أنا ما نقوليش، ما نجمش، ما يطلع هو، أنا ما نهبطش. كما قال السيد الرئيس، قال سقط القناع. أنا ما نجمش نهبط ونتحدث مع نتنياهو، لا، هو يلزمه يطلع، لأنه القناع متاعهم ظهر، وظهر الوجه الحقيقي متاع الدول التي تتجدق بالديمقراطية والمحبة والصدق والأمان. هاو ظهر اليوم، معناه آلاف اللي قاعدة تموت ولا متكلم. لأن علاش؟ لأن مسامحوني في الكلمة، هما ناس استغلالية، استغلوا ظرف العرب الضعيف، ضعف. أما لو كان جينا في، لو كان يعني جات الدول العربية في قوتها ما كانوش يتمكنوا من الناس كيما هكا. معناها شكون باش تقول خليفة؟ نعم. أنت محضرت بعض الكلمات. ني والله عندي برشا كلمات. احنا ناس لنا العز في ماضينا، احنا من يرد الظلم لا يكسينا. احنا ناس لنا عزة، احنا من وقفنا الكل وقت الكزة، احنا من يهدوا كي تصير الحزة ولا نرضخوا للذل لا يرضينا. احنا يلي نكنوا للعزيز معزة، احنا نفرحوا بالضيف كيف يجينا. احنا ناس لنا همة وما ناش من هاك اللي باعوا الذمة، احنا اصلنا شامخ ثبت في القمة، عرب عز لنعيشوا حياة غبينا، واللي لفظ قول عليه تم ولا نعقلوا ولا نعرفوا تركينا. احنا ناس اهل شهامة عناتير في صف العدولة الطامة، احنا ينفزعوا يوم البلي ودحامة، احنا ينظموا على الصهد ونورينا، احنا نرجعوا قامتين ضد القامة ومتوحدين الكل فرد سفينة. احنا ناس اهل معاطي ولا نزوروا ولا نخدموا زميات، احنا ينطعموا كم في الكريم العاطي، وشكواك غير الله كان غبينا، ويقعد الواطي طول عمره واطي منعوت ما بين العباد رهينة. احنا ناس لنا ومحال مروم الذليل وصفة، احنا يسور عالي صعيب منه يصفى يرجع يولي ذليل رخي عينه. احنا ينعدلوا وقت اللي تميح الكفة ولا نرقصوا لا اسرة لا يمينه. احنا جدودنا قدادة وما ثمشي منه يبيع بلاده، وما ثمشي من هو يبيع بلاده. الله أكبر، طالبين شهادة، عدوهم يموتوا بغشة وغبينة، وخزيت على اللي يخدموا قوادة، لا عهد لا ميثاق لا تحصينة. أخصيت على ملتهم، هاك اللي باعوا، هاك اللي تو يبيعوا في الخفا ذمتهم، قلبوا الدبش وبدلوا هيتهم، صبغوا الوجوه ونقطوا بالزينة، وكانك تحب نوضحوا صورتهم، تاريخ مرسوم بين يدينا. تاريخنا يا جماعة شامخ عليه حتى اليوم الساعة، عفاف نفس ما ناشي من البياعة، هاك اللي ولوا على أصلهم بيعينا، خليفة دريدي جدودنا فزاعة، وما ثمشي منه حنث يمينا. حني ناس لنا العز في ماضينا، حني من يرد الظلم لا يكسينا. برافو برافو، يعطيك الصحة خليفة، كلمات معبرة، كلمات في الصميم. خليفة، اليوم احنا معنا عملاق في الأدب الشعبي، شاب من شباب تونس، أنيق كعادته. مرحبا بك مروان. يا سيدي عايشك، مرحبا بكم الناس كل، ويعطيكم الصحة البرنامج الحلو هذا، وان شاء الله نعديو حلقة مزيانة ان شاء الله. ان شاء الله نعديو أمسية معاك ممتعة ان شاء الله. مروان، من مرورك المرة اللي الأولى يعني وعودة متاعك لهنا في الحلقة هذه بالذات، بعد يعني ثم طلب كبير من الجمهور، ثم اللي ما يعرفش يعني الأدب الشعبي كيف اللي يتعدى في التلفزة، يعني ثم رونق، ثم متعة، ثم ناس يعني تكتشف في فن جديد ما يعرفوش الادباء والغناء. صحيح، ما هي توا ولات ان شاء الله باذن ربي معناها تراثنا باش نرجعوا له، معناها خاطرش ولات برشا بلايص كانت ما تجيبش الادبه وما تفهمش الادبه. والامانة الشكر للسي خليفة اللي هو معناها برشا بقايع مشى لهم ودخل لهم بحكم الحفالي بحكم كذا، لكن تبقينا يغني اغنية لديب، ومن بعد كان فما حفالي يجي من بعد، فهمتني. اما برشا بلايص ان شاء الله نحافظوا على تراثنا، وان شاء الله معناها نقدموا للامام، فهمتني. ديما محافظين على النمط هذا، وان شاء الله ربي ان شاء الله احنا نوعدوكم في الحلقة القادمة ان شاء الله ثم شباب مولعين، ثم شكون صغار يعني يقراوا باك ويقراوا حتى اقل من الباك، فما نعرف شكون في الابتدائي، عرضوني في الثانية ويحبوا مغرومين ويحفظوا. اليوم مش نسمعوا مروان؟ نسمعوا ان شاء الله ملزومه للنصر ان شاء الله، ملزومه للوالد في وزن اليف باكوش ان شاء الله، ملزومه شبه الحفالي، وان شاء الله تعجبكم. خليفة ملزومه للنصر، الله يرحم النصر. تعيش يرحم ابوك. ومروان ما نذكروا بالنصر الساعة، الله يرحمه، ما عندنا ما نقولوا فيه، لا نذكروا به للسادة المشاهدين. شكون النصر؟ النصر بن ضياف حبيب الناس كل، الله يرحمه، اديب غنائي، اديب فنان، بشوش، يرضك النصر الا يضحك، اديب مالي بلاصته يعني، وهذا الشبل على خطاه يسير. تبارك الله مروان، على خاطر لو ثم حاجة يا سي صاحبي قلت لي تقول لي على الناصر يعني حاجة بالحق. ثم من اني من نتذكر واحد من سيسب صديقي ياسر، عجبتني انا وياه على الناصر، قال لي تمنيت اني نراه والله. منطقة سيسب، تحية لمنطقة سيسب. يعني فهمت، ثم ناس صحيح تحبوه من غير ما عرفوش، هم من غير ما عرفوه، من غير ما شافوه. يعني بصراحة قمة أخلاق، قمة تواضع، من كل منين تدور النصر تلقاه. واضح. إذا بعد الفاصل نسمع ملزومة للأديب الغنائي ابن زمالة السواسي، معتمدية شربان أولاد الحناشي، مروان التليلي، ملزومة للناصر بن ضياف اللي هو والده. تفكرنيش صغيرة. يا للدرا تتفكرني يا صغيرة ولا تموتي زهيدة. على خاطرك والحب لا وجه للكل يا بالي ليه ناس تعرف بكار الله يا البحر ما روانيش، هي موج البحر ليلي صغيرة، لا لا موج البحر ما روانيش. يا جميلة جات عطشتي في الكباد خال، على خاطرك الظلام لا ماني نقول لك صغيرة بالي ما صغر لا ذقت نار لا الفرقة هي مكبر تنكيدي ضايق بهيدي أو ما الفرقة مكبر تنكيدي ضايق به بابا أو ما الفرقة هي بعيون غذابة أو ما الفرقة بعيون غذابة أو ما الفرقة بعيون غذابة هيلة ليا هارقي شبابا أو تنشدني هي تسمع تنهيدي ضايق بالله هيدي أو ما الفرقة مقبور تنكيدي تنشدني هي تسمع هاتي أو تنشدني تسمع هاتي وضايق به ويلي وليعاتي وضايق به وليعاتي غصوا في حال القي كلماتي أو من جاوب كيكلش بغريدي. يقبل يوم الفرقة مقبرتين كيدي من جاوب كانش بثلاثة، من جاوب كانش بثلاثة، غصة وتنهيدة وغواثة، غصة وتنهيدة وغواثة، رمي مطولها حداث العاشق ما ذلها سيدي، راح يقبه ويا ريدي بالفرقة مقبرتين كيدي، العاشق ما ذل يتلاجى، العاشق ما ذل يتلاجى، ويبكي يتسول في حاجة، يبكي يتسول في حاجة، في جرة مكحول غناية يعطي ما يقيد شكريدي، راح يقبه ويا ريدي من الفرقة مقبرتين كيدي، الغنى يعطي تصحاحة، الغنى يعطي تصحاحة، في خاطر مكحول شباحة، في خاطر مكحول شباحة، وني هو اللي صغير هني هو ما نعرف راحة، هني هو ما نعرف راحة طول عمري والرب شهيدي، هذا يقبه ويا ريدي بالفرقة مقبرتين كيدي، طول عمري بغرامي داير، طول عمري بغرامي داير، رفدولي في الجيش سرايا، رفدولي في الجيش سرايا، مثلي مثل البني الخايخ تبرك من نسمة سواهيدي، هذا يقبه ويا ريدي بالفرقة مقبرتين كيدي، نتمنى لو نوصل لها، نتمنى لو نوصل لها، محبوب القلب شاهيها، محبوب القلب شاهيها، ومحبوب اللي نغني عليها نعرفها الساسي لسعيدي، هذا يقبه ويا ريدي بالفرقة مقبرتين كيدي، لا مثل وذي شاوي، لا مثل وذي شاوي، لا نفاتي ولا عرضاوي، لا نفاتي ولا عرضاوي، لا برشيشي لا ميساوي، لا لا يزيدي لا دريدي، هذا يقبه ويا ريدي من الفرقة مقبرتين كيدي، لا تجميع القوالة، لا تجميع القوالة، الناصر من داها في حالة، الناصر من داها في حالة، والناس والناس يا صغيرة، والناس تاكل قمح على والم، هنا ناكل كالقمح البيدي، هذا يقبه ويا ريدي بالفرقة مقبرتين كيدي، الناس اللي تفهم معنايا، الناس اللي تفهم معنايا، من محبوب سباي بداية، من محبوب سباي بداية، هنا ديما معلق هالراية الساسي يا صاغي نشيدي، هذا يقبه ويا ريدي بالفرقة مقبرتين كيدي، ساسي يا صاغي الملزومة، ساسي يا صاغي الملزومة، عمري ما نطلع معدومة، عمري ما نطلع معدومة، واللي يحب يشغل كومة يستنى شرارة من وقيدي، هذا يقبه ويا ريدي بالفرقة يا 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 خلالها. يعطيك الصحة مروان. ملزومة خليفة يعني من قاع الخابية، ديما نقولوا احنا قاع الخابية. ما هو يا سيدي ومن الفرقة مقبر تنكيدي. يعطيك الصحة مروان عايشك في الأداء والناس الله يرحمها في الكلمات، معناها كلمات معبرة. لا والحضور، أنا ديما بصراحة مروان والحضور ها الحوايج اللي نحبوهم. ها أكل الحضور هذاك الوهرة، أكل الوهرة هذيك تاع لديب. صحيح، لأن راهو لديب حتى يعني في سيور الايام لازم يكون هكا بالطبيعة متهندم انيق. ولا هذا هو الاديب جاي من الادب. يعطيك الصحة يا مروان. عايشك. كلمة الختام مروان، الكاميرا مقابلتك. نشكركم الناس الكل ومرحبا بخونا خليفة، وانت يعطيك الصحة والبنيات زاد يعطيهم الصحة الناس الكل، وان شاء الله ربي ان شاء الله بجاه الليالي الطيبة وهالشر البذيل الشر العربي الجديد، ان شاء الله ربي ينصر اخواتنا في فلسطين، وان شاء الله شده وتزول، وباذن الله ثمك الخير ان شاء الله. ان شاء الله النصر قريب، وان شاء الله باذن الله ثمك الخير ان شاء الله. عدنا من جديد والعود احمد واخواني الاعزاء، حصة في نسق تصاعدي نتعداو تو جو القصبة، جو مع الفنان فرحات الهمامي. فرحات الهمامي، هذه الموعد معاها المرة الثانية. مرحبا بك فرحات. وبيك عايشك سي السحبي. نحسك متحمس على الاخر وتقول باش تجري، لاباس؟ لاباس اخويا، يعني عندنا يعني اغاني جديدة ومع استنى قبل مش اغاني جدد خليفة قبل الساعة. نعم. طيب انت من الاول ما شاء الله يا خويا في التيك توك، في الانستغرام، في الفيسبوك، فرحات الهمامي جاتني تليفونات خذا برشا عرب المرة اللي فاتت، ترى ربي يعينك. صحيح، عايشك. احنا نحبوا كل واحد يجي منوعة رحله نجع الا وينجح واللي يشق الطريق نتاعو، ونعطيه فرصة لكل انسان يتصل بمنوعه رحله نجع بقناه الجنوبية. خلينا تويكا نحكيو تدريجيا. نعم. اللقاء نتاعك المرة اللي فاتت عدى لك passage ناجح. ما هو مع سي البروفيسور نوجه له تحية، قيس القصاب. أيوة. صاحبي وعشيري، والمايسترو القدير وليد الباجي نوجه لهم تحية. برافو، يعطيك الصحة. عايشك. وامشي في الخطى هذه. اليوم شنو عندنا اليوم؟ اليوم عندنا نصبر على شبحك بالسيف. على شكون؟ علياني؟ نصبر على روحي. خاطر انا من عشاق محمد الصغير السيسي، ديما نقول لك نحب الادب محمد الصغير السيسي. وعباده، لكن ديما الاكثر ديما متاثر محمد الصغير السيسي. وشوية السي المرحوم عثمان العثماني. الله يرحمهم وينعمهم، نوجه لهم الرحمة وان شاء الله ربي يرحمهم. هذه التحية اللي نوجهها لهم، ان شاء الله ربي يرحمهم على الارث الكبير اللي خلوه، يعني عمالقة خليفة اللي سماهم عمالقة فعلا، فنانين قاعدة الى حد الان تعيش بالكلمات نتاعهم. الادب الكل يغنوا له، اي اديب اللي سماهم الادب الكل يغنوا له. الفنانين حتى انت تغني له. الفنانين الشعبيين. نحكي لك، قلت لك الادب الكل بما فيهم انا. واضح. الفنانين الشعبيين. الفنانين الشعبيين زاد نفس الشيء يغنوا له. حتى شمس جبنيانه تغني له. غنى فوزي حسوني يغني له. الله يرحمه اسماعيل الحطاب. وما ادراك ما اسماعيل الحطاب. فعلا غنى اغنية لمحمد صغير ساسي كما مرحوم السماعيشه وكما برشا جداره غنى له سي الهادي حبوبه اسطورة، غنى له اي غنى له الهادي حبوبه. واسماعيل الحطاب كما قال سي خليفة غنى هذيك تاع مرحوم اللي سمى عاشه ساعة عرفي غني لخاله شبيلو الجبراني، ساعة لمحمد صغير الساسي. باهي، نحن عندنا تو زوز اغاني. نعم. الاغنية الاولى شنو هي؟ نصبر على شبحك بالسيف. اخواني الاعزاء، نصبر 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 على شبحك بالسيف مع فرحات الهمامي. خليفة فرحات المرة هذه جو كبير. فرحات المرة هذه خذيت ثقة في روحها. صحيح، وتطور. تطور. وتطور، وهذا المهم، الانسان اللي يتطور. هو المهم، لاني اول مرة، والمرة فاتت اول مرة، وراهو اي انسان معناها اول مرة يبدا خايف. المرة هذه تبارك الله عليك سي فرحات. عايشك، بارك الله فيك. والفضل لله وليكم وللعازفين اللي سميتهم القاصرين، سي قيس وسي وليد الباجي. بارك الله عليك. ما تكلموش قد خدها فرحات، اصبر شوي، اصبر شوي. وان شاء الله من حسن الى احسن. عايشك. وانا واحد من الناس من كل قلبي للناس الكل، اي فنان نحس فيه هكا نقول، يقول عمك سلام الدلنسي فيه روح النعمة، فهمتني؟ نقول له ربي يعينك، ونقول له ان شاء الله من حسن الى احسن. تبارك الله عليك سي فرحات، ما عندي ما نقول. الاغنية الثانية فرحات، غزال شارد شفته بعيني تقيته الجبال عليا. الجبال حادث بيني وغلبتها الجبال من بعد ولا؟ مش نعمل، العشق يعمل. اذا الاغنية الثانية مع تحية لزوجته وابنائي وام صغاره. هكا ولا؟ عندي 4 اولاد، نوفل وورد ومحمد ولياس، نوجه لهم تحية، ولاخواتي ولاد عمي فاميلي عويني، والمدام هذاك عيوني. نعود اذا بعد الفاصل اخواني الاعزاء مع فرحات الهمامي. اللي عاشق ذوق الامرار والدار ما ساساش في قلبي شعلة النار، قيس خويا وما البحر ما طفاشي. فعلا. ملا غزال. شعللها. هذا غزال كبير. رحله نجع. هذا غزال مش عادي. يعطيك الصحة فرحات، نتمنى لك كان التوفيق ان شاء الله، نشوفك في انتاجات اخرى. هذيك الكاميرا كلمة الختام. خويا نوجه تحية للمعتمدين سيد الهاني والعمادات نتاعها الستة، واللي اهلي وفاميلتي ناس الهمامه، ناس الفطناصه، وبلغوا سلام السي خليفة الدريدي والسي السحبي فرج، وعلى البرنامج الحلو هذه المتبسطه بكلهم يبلغوا سلام، وجماعه البشاشمه. والنجع هذه النجعه ديما متواصل كما قال سي محمد الصغير الساسي، النجعه اللي يهز الميم يرحل ويقيم قاصد وين يحد الغيم، يعني النجعه مصلي على النبي، الرحلة نتاعكم ديما متواصلة وان شاء الله احنا يعطيك الصحة. تحية سي محمد الجليتي. تحية سي محمد الجليتي، هو اللي يعرف بالمعتمدين سيدي الهاني ويعرف بيا انايا. والله من خلالك انت نحب تحية لولدي مصعب في المتبسطه، ولد صديقي هو، وعصام. ولد عصام قريبي نوجه له تحية، ولد عصام قريبي، فهمتني؟ واضح. وتحية لسي محمد الجليتي، هو اللي جاي يعرف بالمنطقة نتاعنا. الحصة كاملة توجه تحية تو. اذا اخواني الاعزاء، بعد ما فرحات الهمامي فعلا خذا ثقة في نفسه، ونوجه له زاد اللي هو التحية، وان شاء الله نلقاوه في مناسبة اخرى في اغاني جديدة. نستقبله من بعده هو مصممه الازياء ابنه سيدي علوان، ابنه هذه الجهة، ونشوفه في العرايس وملكات الجمال وعارضات الازياء اللي موجودين معانا في البلاتو المنورين، فاتن قرقوري. اذا اخواني الاعزاء نعود بعد الفاصل حتى نواصل. عدنا من جديد. كما تشوفوا ما شاء الله عارضات الازياء وملكات الجمال اللي موجودين معانا. ماهوش غريب على فاتن القرقوري اللي يعني تعاملت معها بكل صراحة في مهرجان العسل بسيدي علوان، وتحية لاهالي سيدي علوان، وتحية زاده لهيئة المهرجان بسيدي علوان، مهرجان العسل. مصممه ازياء فعلا مش عندها كان كراء لوازم اللباس التقليدي هذا بصفة عامة، خاصة اللباس المهدية، يعني يختلف من جهة إلى أخرى. خليفة من الجم، من القصور الساف لسيدي علوان، توصل لرجيش وتمشي للمهدية، اللبسة ديما تختلف. لهنا بحذنا فاتن تحية شكر زادة الماجدة اللي هي ماجدة معتوق، ما شاء الله خبيرة التجميل بنت سيدي علوان، تشوفوا في المكياج وتشوفوا في العرايس كيفاش خرجتهم، معناها ما شاء الله عليها. نوجهوا لها زاد هي تحية موجودة في الكواليس. إذا فاتن، شكون فاتن؟ الكاميرا بحذاك، يعني شنو نجموا نحكيو على الخدمة هذه؟ يعطيك الصحة وبرافو، ما نجموا نقولوا لك كان برافو. عايشك، يعطيك الصحة وبارك الله فيكم على الاستضافة. أني فاتن القرقوري من ودباجة الشمالية، معتمدية سيدي علوان، ولاية المهدية. أني هي قصة غرام بديت من الأول، من وقت القراية نعشق الخياطة والفصالة كل ما هو خياطة. بديت نفصل وحدي ونخيط وحدي، وبشوي بشوي شريت ماكينة واني نقرا ونخيط. ومن بعد وليت انقطعت على الدراسة، تعمقت شوية في الخياطة وقريت فصاله وكل شيء. عملت ماكينة وليت وتخرجت واحدة مشيت وعملت، تخصصت من الاول اختصاص modéliste، نخيط وكل شيء، كنت غرامي خياطة وكل شيء. بشوي بشوية كبرنا المشروع، عملنا شوية انفتاحات، وليت اني ما عادش نخيط للعباد، وليت نخيط لروحي، نصمم موديلاتي. عملت بوتيك للكراء صغار وكبار. الحمد لله مشروع نجح ومشي لاباس. عايزين نشوفوا فاتن خليفة زاده، يعني نشوفوا في اللبسه، جبت حتى اللبسه اللي نتاع السواسي نتاع الجنوب. اي ما هو احنا توا انفتاح الحضارات نفتحوا شوية، كيما احنا جمهورية المهدية نحبوا نلبسوا، معناها كي نشوفوا لبسات الجنوب نتاع المكنين نتاع جربه نتاع، معناها نحبوا التطاوين، نحبوا نلبسوا لبستهم تويكا ولا اختلاط. يعني شفت خليفة الحدود الجغرافية نتاع الخريطة ديما نحبوا تجديد، ديما نحبوا حاجة جديدة نراوها نلبسها. يعني تو كي مثلا نمشي، هما خاصة الناس هذوما اللي يخدموا في اللباس العربي مثلا يعني. نمشي انا كما نقولوا الواد باجه، يعني نغني برشا في واد باجه وفي تلالسه وفي البلايص هذيك، طول نتذكر فاتن القرقوري لان نلقاهم الكل تبارك الله لابسين نفس اللباس هذا التقليدي، فهمت؟ صحيح. يعني تمشي لاي بلاصة ثم ناس عندها فعلا. اما اللبسه ما تتغيرش، معناها ما بين بن قردان والا بنزرت تلقاهم الكل في واد باجة موجودين. صحيح. المنطقة هي يعني يلبسوا لك كل نهار هم واد باجة حسب ما نعرف يعني، والجهة اللي هي فيها وسيدي علوان يعني يعملوا لك راهو 7 ليالي ويعملوا اي بالطبيعة الجامي هذوكم. اي بالطبيعة احنا توا ولاو ديما نتقدموا ونزيدوا قدام وكل حاجة راهو نحبوا نعملوها. توا العروسة ولات تعمل لك الحمام بزازته وحده ولبستها وحدها وكارها وحدها هكا وهرتها وحدها. نهار الكاتبين صداق زاد عندها لبسه زاد اخرى spéciale. ليلة الحنة الكبيرة زاد عندنا العروسة نتاع المهدية معروفة لبستنا الكبيرة الفرمله والقمجه ب7 تيقان والفرمله الكبيرة نتاع المهدية. اي والاخرى وتبدا معاها للصندوق والمخاد نتاعو normal المفاسي يبدا يتحط على الكرسي وراها وكل شيء. لكن المخادد والصندوق تبعينها. اي والصندوق والحرام المفاسي هذاك زاد يبدا محطوط على الكرسي وراها، هذيك نتاع الحنة الكبيرة نتاع المهدويه بصفة عامة. اقعد ارتاح. عندنا التفته. التفته تلبسها العروسة. تو هذه راهي يقولوا لي غالية. غالية. هو قبل احنا قبل كنا نعملوه ذهب، ما توا يعملوا فضة ويعملوا ذهب كل قدير وقدره، كل قدير وقدره. هذه العروسة المهدويه الاصلانيه تروح كان بالتفته هذه، تبدا معاها فولاره في ال doré مش blanc، وتروح بها العروسة اللي المرواح. توا احنا مشي بشوي بشوية ولاو يلبسوها نهار الصباح. واضح. ما تلبسش، تلبس الروبه البيضاء اللي المرواح، نهار الصباح تلبس التفته. غنية برشا تنجم ترتاح، غنية برشا الجهة نتاعنا والولايات نتاعنا الكل، وخاصة يعني ولاية المهدية. لباس تقليدي، ثم كل حاجة في قانونها، في اطارها، في بلاصتها، ما ثم حتى لبسه اعتباطي يعني. اكيد كل لبسه راهي ترمز لحاجة معينة. اكيد انت وقت تشوف اللبسه هذيك تفهم شنو الليلة هذيك بتاع شنو. اكيد كي تشوف الفرمله الكبيرة قمجه ب7 تيقان معروفة كانت الحنة الكبيرة للعروس. توا طوروا فيها برشا، هي ديما الاصلية 7 تيقان كحلة. اي ب7 تيقان والفرمله كحلة. توا طوروا ولات الفرمله كحلة وخضراء وحمراء، برشا الوان معناها ما قلت التطور. عندنا القمجه زاده. القمجه تطورت زاده نتاع المهدية، تطورت بصفة غريبة. القمجه نتاع المهدية اي في الاصل هي بيضة كيما القمجه الوحدة، كيما القمجه نتاع العروسة. اما توا تطورت ولات القمجه في الكحل، في الاحمر، في الازرق، ال couleur ات الكل، وعلى ال velours، وقصيره وطويلة. تواكب العصر، تواكب جيلنا توا باش يلبسوها، باش يحاولوا ديما نطوروا الحاجات هكا باش جيلنا يلبسها توا، باش ينجم يلبسها توا. كي تجي البنات يقول لك لا ما نلبسش هني حاجات قديمة، لذلك احنا طورناها عملناها على مش على حايك، على ال velours، قصيرة مطروزه في متناول شبابنا تو باش يلبسها وينجم يتفرهد. ما شاء الله. عبير ملكه جمال قصر هلال، مرحبا. لبسك تشوفوا فيها ما شاء الله. اخواني الاعزاء راهي الفقرة تطوال برشا. برافو، يعطيك الصحة. نكملوا حاجة بركة. حاجة بركة. المرساوي هذايا نتاع مش نتاع المهدية، هو في الاصل نتاع الحمامات. نجم تطلع غاديك سروال هذا. ايه هذايا مرساوي. لا غادي لبسه الحمامات تسمى. هي الاصل ذي ترمز في الاصل لبس الحمامات. واضح. اما كيما قلت لك احنا توا تداخل العادات وكليكا واللبسات، والناس الكل تحب تلبس كيما المهدية، ما قعدتش بلبسه المهدية بركة، عملت انفتاح على الكل كيما لبسه الجنوب. ولا تشوفها في بلايص اخرى لبسه المهدية. اي ذي لبسه المرساوي تسمى نتاع الحمامات. فما شكون يلبسها نهار الحمام، فما تعملها حنة صغيرة، فما تلبسها ليلة الحنة الكبيرة. هذه خدمتك انت. هذه في الاصل هي لبسه الجنوب، ديما تلقاها حمراء كحلة بيض كحلة كيما هكا في ال couleur ات. هذه البيضة اني عملتها للعروسه. تنجم تلبسها ليلة الحنة الكبيرة نتاعها، برشا ولاو يلبسوا هكايا. حاولت عملتها كلها في ال blanc باش العروسة تولي تلبسها، خاطر العروسة ديما معروفة بالابيض. واضح. حاولنا طورناها وعملناها في ال blanc باش تلبسها العروسة، ان شاء الله حاجة جديدة. الخبيرة التجميل بالله تحية، خاطر تغشت برشا. انت زاد يعطيك الصحة. خليفة قاعدة تشوف في التنوع ما شاء الله. كما قلت لك فاتن معناها تبارك الله عليها سفيره الجمهورية التونسية في واد باشا، خدمتهم الكل. اي في سيدي علوان. في سيدي علوان عندنا الكبار وعندنا الصغار زاد على فكرة، حتى الصغيرات عندنا كيما تراو الكبار عندنا نفسهم صغار زاد، بنات واولاد والحمد لله. ان شاء الله نجيبوهم في فرصة اخرى. تعرفوا الصغيرات ما يركحوش في بلاطو كيما هكا. اذا اخواني الاعزاء نودع فاتن بالتصفيق. تحية. تفضل. انا نحب نشكر تحية كبيرة برشا راجلي اللي مساندني برشا برشا وديما معايا، وقف معايا في كل مناسبة وتعب معايا ويعطيه الصحة وبارك الله فيه وربي فضل ليا. ونحب نقدم تحية باش تبكي توا عاد. وولدي عندي 3 سنين ما ريتوش، مستحجته على الاخر وربي يفضلهولي ايوب بالريم. ان شاء الله راه بخير وان شاء الله يرجع لي بخير يا ربي. ونشكر كل عائلتي واخواتي وكل اصحابي والاولاد مهدي وسيدي علوين كاملة، وبارك الله فيكم يعطيكم الصحة. عايشك يا فاتن. وبارك الله فيكم البنات الكل وماجده وبنتي سميرة وبنتي ايه، ويعطيك الصحة. اخواني الاعزاء نعود بعد الفاصل حتى نواصل. اخواني الاعزاء عدنا من جديد. ال look نتاع البلاتو تبدل. الاول مرة في منوعة رحلة نجع، الأول مرة في قناة الجنوبية نأكد لكم جو البرهومي. وهنا وقت نقولوا البرهومي جبنا الأصل، ال copie originale. هنا هذه النسخة الأصلية، النسخة الأصلية متاع البرهومي. معنا السي علي شرياق خليفة، نقولوا معتمدية منزل شاكر، لكن انتوما من المنطقة وهو يعتز بالموطن نتاعو ويعتز بالمنطقة هذه سي خليفة، لأن الزويد هي المنبع نتاع البرهومي. ومعنا كذلك الشاب حمدي، فنان تشوف عليه ما شاء الله عليه، beau gosse شباب مزيان. متزوج؟ متزوج. ايوه، قاعدين وراه زوز ملكات جمال، يعني عارفها اموره مش تمشي 5 خارقة للعادة. مرحبا بكم سي علي. سي علي انت صاحب الفرقة، صاحب المشروع، احكي لنا سي علي كيفاش بدات. عندي تو قرابات 20 ولا 25 سنة. قدمنا على آلة القصبة، وزدت طورت البرهومي توا زدت دخلت فيه آلة المزود. تو نجيوها هذيك، احنا عطينا البداية كيفاش بدات بالضبط. والله بديت مع عدة فنانين وعدة صناع، والحمد لله وخدمنا. انت عندك في المجال تقريبا 35 عام هكاك على الاقل، وفي البرهومي حوالي 25 عام. نعم. عملت فرقة وحدك. نعم. في بالي هكا حسب معلوماتي عندك معك أولادك. نعم. وجيرانك، يعني العائلة. أي. الزويدية كل. الزويدية كل، جماعتنا الزويد. الزويد تحية كبيرة مني لكم الزويد، وإن شاء الله نزوركم قريب ونعمل لكم حلقة خاصة غادي، خاصة بالبرهومي يا خليفة. خليفة أنت تعرف سي علي الشريف. يعني ما إذا كان تسألني على الزويد، يعني الزويد يعني ولد الزويد. ولد، لأنه هم الزويد الشيء هذا البرهومي هو اختصاصهم. معناها النغمة هذه اذا كان سمعت النغمة هذيك راهي اختصاص الزويد في الجمهورية الكل، ما ثماش في بلاصة اخرى. اني اول مرة يا سي صاحبي ندخل للزويد عام 94 تقريبا ولا 93، وندخل ونسمع في البرهومي، لحمي قشعر الكل، كان نحس بروحي كاني في الصعيد ولا في لانك ما سمعتش النغمة، ما سمعتهاش قبل. اول مرة فعلا للسادة المشاهدين ناكد على كلام خليفة، تسمع البرهومي تولي وحدك تشلح. جو كبير، نغمة واحدة زاده. اي فرد نغمة، اي فرد نغمة، لكن معناها تتسمع الكلمات. حتى يعني البرهومي هذايا عمله واحد من الزويد، راجل كبير اسمه حمد بن ابراهيم. سي علي نرجعوا لك، يعني انت تو كونت فرقه، الفرقة هذه انت ما تغنيش؟ لا ما نغنيش. انت عازف؟ انا عازف على آلة المزود. هاي؟ وآلة الزكرة. والقصبة. والقصبة، خدمت على القصبة وبعد ما عادش نخدم. وخدمت تقريبا في تونس الكل. خدمت في تونس، خدمت في سوسة، خدمت في المستير، خدمت في تونس الكل، خدمت في الصفاقس، خدمت في عديد الجهات. اي نعم. وما الفرقة هذه كل مرة يعني عندك فنان؟ كل مرة نجيب فنان، وتو معي الشاب حمدي. الشاب حمدي ما شاء الله عليه، أنا ما خبيش عليكم، أنا سمعت له في مرة في منطقة العوايات، تحية لمنطقة العوايات، منطقة غنية وغنية جدا بالعادات والتقاليد وبالموروث الشفوي متاعنا. اليوم اش عندنا سي علي؟ مش تغنيونا اليوم؟ مش نغنيو يترجوا فيا في المحفل، ومش نغنيو هاني جاية حفالة. يا ورحمة بوم. البس علينا الفرح متبوم. ايه يا ايه يا اخواني وحيالدي اخوان يا ترى تريده يا يا ترى شوفي. السكن كن قال لك بين الضفوف عشرني. يعني نمر مباشرة مع الأغنية غريبة. لا، دنيا العجائب. دنيا العجائب، دنيا العجائب. كلمات والحان عبد الوهاب سليمان. كلمات والحان عبد الوهاب سليمان مع الشاب عبده، دنيا العجائب. دنيا العجائب زماني بالمقلوب والدار خايب يا مخدع قلوب. دنيا العجائب زماني بالمقلوب والدار خايب يا مخدع قلوب. واللي بداع الشر ما يوتيب واللي خيره كثر ناوي يدوب في دنيا العجايب. زماني بالمقلوب، زمان بالمقلوب، زماني بالمقلوب. اللي عنده جنينة بنورها ثمرتها بالمال الغالي، خليها ما يتفكرها سون جنان من غير مالي. الزمن معكوس يا مظلوم من نفوس، علها ناس ما يسوش وضع فيها المحبوب، ضع فيها المحبوب في دنيا العجايب. زماني بالمقلوب، زماني بالمقلوب، زماني بالمقلوب. تاج المحبة ضاع ونداسر بيها، والكره خابر وشاع عند الناس تبيعها. الزمن وجاع مش صافي وبياع، والبشر خداع يتباهوا بالعيوب، يتباهوا بالعيوب في دنيا العجايب. زماني بالمقلوب، زماني بالمقلوب، زماني بالمقلوب. الدنيا حسرة عليها والناس فيها غيابت، ما عاد من ما فيها على افعال الشر ما تابت. هل الله يجازيها شواطن تحكم فيها، ضر الغير يزهيها ما يداوي جرح المعتوب، ما يداوي جرح المعتوب في دنيا العجايب. زمان بالمقلوب، زمان بالمقلوب، زماني بالمقلوب. يا والله يا والله عجايب في هالزمان المر، الباي الباي ولا خايب، أما الدنيا. الواقع متاعنا، دنيا العجائب. اخواني الاعزاء، في ختام هذا اللقاء نشكر كل الحضور، نشكر صاحب هذا الفضاء بيلستار، تشوفوا فيه فضاء الشبابي خاص من نوع خاص جدا، من نوع ممتاز جدا. نشجع كل اللي يحب يعمل رحلة ويجي المدينة الجم يعمل زيارة لهنا، ثم المأكولات، ثم المشروبات، ثم الجو، الهواء النقي، ثم الفرجة بمد البصر، ثم غروب الشمس، يعني مكان رائع ورائع جدا، فضاء بدرجة حسن جدا. كذلك ما نجمش أنا ما نشكرش صاحب اللبسة الحلوة سي نور العيدودي، يعطي الصحة نور العيدودي. ما تبقى لي خليفة قبل ما نعطيك كلمة الختام، تفضل كلمة الختام خليفة. بارك الله فيكم، يعطيكم الصحة. الشاب عبده زاد ممتاز، الكل الحضور الممتاز، الفنانين اللي حضروا معنا الكل، الشاب سامي، الكل، فرحات الهمامي، مروان التليلي، علي بالشرياق الزوايد. تحية لكل من يتبع برنامج رحلة نجع، ونقول لكم تبعوا البرنامج هذا، لأنه ساعات نجيبوا حاجات من قاع الخابية اللي ما تتصورش أنك تراها. فعلا ربي يوفقنا، وكما يقول السحبي ربي يوفقني ويفقه لساني ليفقه أمري. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. فعلا يعني الحضور كان حضور متميز. الحاجة الباهية خليفة انه الفقرات كانت متنوعة، الفقرات ما تشبهش لبعضها. نشكر كذلك الملكة الجمال اللي حاضرة بحثنا، والعرض الأزياء المتميز المدام فاتن. سامحني اني ما وجهش تحية لولدي الولدي في فرنسا، ونحب نقول له مبروك عليك الوليد الجديد ما شاء الله، ولد جد. اي ولد جد، تصفيقه حارة، افتخر بانه جد. المرة الجاية ناكلوا الزرير والبسيسه، مرحبا ان شاء الله يروح لي ان شاء الله، ومش الزرير ومش نذبحوا البقر بحول الله، نعملوا حلقة رحله نجع في دار خليفة الدريدي ان شاء الله. ان شاء الله. كذلك الفنانين اللي حضروا، الشاب سامي كان مبدع اكتشاف، وخاصة الشاب حمدي وسي علي الشرياق، نوعية البرهومي كانت أضافت المرة هذه شيخة كبيرة، لا لأن نوعية أول مرة تدخل في أول مرة تتعدى حصريا على قناة الجنوبية في منوعة رحلة نجع غناء البرهومي، وكذلك الشاب عبده ومروان التليلي. يعني الحضور كان متنوع، وما ننساوش زاد فرحات الهمامي. إخواني الأعزاء، نودعكم على أمل اللقاء بكم في لقاء آخر، تصبحون على خير.